السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في vlog جديد spécial Ramadan. On va voir un petit peu côté organisation, nettoyage cuisine, quelques astuces et tout. Donc voilà, en plus وعدتكم باش نوجد معاكم هاد التحضيرات لرمضان الكريم ان شاء الله. ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا. Donc voilà, هذه la première partie des préparatifs parce que مازالوا بزاف حوايج نزيد نشاركهم معكم على بالي ينفعوكم. سي جوست بور غاني ان بتي بو طون والواحد يكون متهني ومرتاح قبل ما يدخل عليه رمضان. كما سبق وقلت لكم البنات، انا كوزينتي ديجا درت لو غران نيتواياج دو برينتون، دونك ما كانتش فريمون موسخه، سهلت عليا. جوست جي رونجي مي تيروار مي بلاكار، جي بريباري مي زيبيس، درت تاني مي كورس اللي نحتاجهم لرمضان. دونك فوالا ما نطولش عليكم، نروحوا نشوفوا لو فلوغ دوجوردي. نشوفوا لنا مع بعضنا كوتي نيتواياج. دونك سبق وشاركت معكم هاد لا بتيت استوس تاع لو برودوي في ميزون اللي نخدمو في البيت بالفينيغر دالكول، فينيغر بلون دالكول، وبالبيكربونات دو سود. هادي صافي دي زاني وانا نستعملو، وجي يعني جيساي ديفيتي لو ماكسيموم لي برودوي اللي نشري من برا. دونك فريمون ننظف به ما فيسيل كي تكون مزهمه، مي بلون ترافاي، ليفيي تاعي، لي روبيني، ميم لا بلاك دو كويسون، مي تابل. فريمون الريزولتا يخرج هايل. دونك انا واش ندير في البوتاي غوز تاعي؟ دونك مدايره ان كويير كافي بيكربونات دو سود، مدايره معاها الفينيغر بلون دالكول، وندير معاه الماء، نخليه يتفاعل شويه، ونضيف له ليكيد فيسيل. ليكيد فيسيل عندي بارفان سيترون، ينقص لي شويه هذيك الريحه تاع الفينيغر بلون باسكو شويه قوي. ونغسل به ماعيني قلت لكم، وننظف به سورتو بور لي سانيتير اي تو، يعطينا ان تري بون ريزولتا. دونك سبق وشاركت معكم هاد لاستوس دون ان فلوغ في اوائل القناه. دونك فريمون البنات ان شاء الله تعجبكم الفكره وتطبقوها وتنظفوا به ان شاء الله. انا توجور مع لو رونجمون اي تو لو طون لي لا فيسيل تاعي تنشف. دونك جي رونجي مي ليفر دو كوزين، جي نيتوايي مون روبو، مون بلان ترافاي اوسي. لو كوان هذا تعرفوه باسكو دائما تشوفوني في هذاك في هذيك الشوكه، دونك كي نصور مي روسيت اي تو سا. دونك فوالا، دونك وليتو تعرفوا كوزين. جي تو رونجي، جي تو نيتوايي. دونك فوالا فريمون نظمت روحي. شاك جور قلت لكم ندير حاجه نقص عليا حاجه حاجه حتى كملت ما كويزين. جيتي با فريمون ستريسي، ما حبيتش فريمون نضغط على روحي. اون بليس سيتي با فريمون سال باسكو سبق ودرت النيتواياج دو برينتون قبل العطله باردون تاع الربيع. دونك سهلت عليا الخدمه، و توجور بهذاك لو برودوي في ميزون اللي قلت لكم بالفينيغر دالكول وبالبيكربونات دو سود. فريمون بعد تشوفوا الريزولتا دو ما كويزين فريمون تبرق. دونك ان شاء الله تجربوها البنات. هنا تاني دونك اون فوا كملت، دونك الفريك تاعي وصلني من البلاد، تهنيت منه، موات نحت لي حجره من الصباط. دونك فوالا حطيته في هاد لي بوكو. جي ديجا روسيكلي يا لونطون، وشاركت معكم لاستوس في واحد لو فلوغ هكذا، رونجمون استوس نيتواياج في اوائل القناه. دونك فوالا الحوايج اللي نحتاجهم يعني كل يوم ويسهلوا عليا الخدمه. و ميم طون جي جوتي هذاك لومبالاج اللي كان حاكم لي البلاصه كامل في البلاكار، وبقات عندي يعني البلاصه. دونك لا فيرميسيل، شوفو دونج نحتاجهم للشوربه، الحريره، الفريك تاني للجاري، السكر بور مي روسيت بور فير لا باتيسري تو سا. دونك فوالا، و ميم طون بلاكار تاعي فرغ، ونقصت عليا كامل هذاك لومبالاج وجا فريمون بيان رونجي اي بيان بروبر. دونك فوالا، و ميم طون سهلت عليا باش ندير ما ليست دو كورس باسكو اون فوا جي رونجي مي بلاكار، دونك شفت واش كان ناقص واش ماش ناقص. دونك سيتي سوبر. نرجعوا تاني نشوفوا بور لا سمول. عندي لا سمول فين، عندي لا سمول موين. انا في رمضان نحب بزاف ندير الخبز والكسره. دايوغ شاركت معكم با مال دو روسيت ميم اون دوغ دو رمضان، نحب ندير هكذا دي بريوش با ميزون اي تو سا. دونك هذه هي لا مارك تاعي. دايوغ بزاف بنات تقسيتوني لا مارك هذه من نهار حطيت رجلي في فرنسا وانا نخدم به، جي جامي شونجي. فريمون سي لا ميور مارك، جو في با دو بوب مي فريمون ننصحكم بها. دونك فوالا لا سمول فين، الكسره، خبز، بريوش كامل. ولا سمول موين سي نحب ندير مقرود ولا ندير رفيس ولا. دونك فوالا جي تو رونجي مون بلاكار كان هايل.
Là, donc une fois j'ai fini mes placards et mes tiroirs, j'ai donné un coup de balai, نحيت هذيك la poussière, j'ai donné un coup de torchon sur mes tiroirs, mes portes باش يبقاو لي نضاف وتوجور بهذيك الخلطة السحرية comme elle dit ma sœur. Donc vraiment تخرج الدنيا تشعل. Donc j'ai donné un coup de serpillière et tout. قلت لكم البنات روحوا غير بالعقل chaque jour نحيو حاجة وتكملوا عليكم وما يقبل ان شاء الله ما يقبل يدخل علينا رمضان تكون كوزينتكم منظمه وموا تلقاو راحتكم في الطياب. Vraiment quand c'est propre ça donne envie de cuisiner. Moi personnellement j'aime bien travailler dans un espace propre et bien rangé. ودركا نخليكم مع نعت لكم شويه ما كويزين جي سي ديكوري ان بتي بو دونك نظمتها رتبتها وفوالا. دوك نخليكم تشوفوا هاد لا بارتي ونرجع لكم بعد. قلت لكم moi personnellement j'aime beaucoup travailler dans une cuisine propre et bien rangée. Ça motive et ça donne envie de cuisiner vraiment les filles. Donc نخليكم مع هاد لا بارتي ونرجع لكم من بعد ان شاء الله. نرجعو دركا بوغ لا ليست دو كورس. دونك قلت لكم اون فوا تكملوا لي بلاكار تاعكم وتشوفوا واش ناقص واش ماش ناقص. على هذا الاساس ديروا قائمه المشتريات اللي تحتاجوا لرمضان ان شاء الله. دونك مو بيرسونيلمون انا هذه هي طريقتي في كل مره. دونك سورتو المشتريات اللي نشريو في رمضان ماشي اللي نشريو يعني في ساير الايام كيما لا سمول التوابل الحوايج فريمون اللي نحتاجوهم بور لي بلا د رمضان ان شاء الله. دوك نخليكم مع هذا الدويره ونرجع لكم من بعد ان شاء الله. هنا البنات دونك نشارك معكم فيت في واش شريت الحوايج اللي نحتاجهم. لا فيسيل ما حطيتها لكمش في هذا الفلوغ باسكو لا فيسيل ما شريتهاش من اكسيون وانتر نو لي في عندي بزاف لا فيسيل جي با مال دو فيسيل دونك الحمد لله سا سا ريان تشارجي لي بلاكار بور ريان. فريمون شريت غير الحوايج اللي احتجتهم. دونك جي في ان بتي تور à Auchan et Carrefour et donc c'était le week-end juste Action c'était hier. Donc voilà خديت هذا الديستريبيوتور de la crème lavante pour ma salle de bain j'ai adoré. من Auchan donc ديت هاد les moules à tartelettes les emporte-pièces forme fleur j'ai adoré il y a toutes les tailles. ديت ثاني des poches à douille بزاف عجبوني parce que solide. Donc voilà هادو pour décorer mes tartes et tout mes tartelettes. Donc en plus c'était pas cher le paquet il fait 1,50 € donc j'ai adoré. Donc voilà en action donc شريت vraiment tout ce qui est papier cuisson aluminium. Donc voilà غير الطراطيق vraiment صغار حاجه خفيفه juste ce que j'ai besoin. donc ما حبيتش نفزد نشري بزاف لا فيسيل donc ça sert à rien du tout. لي طورشون للكسره والخبز عجبوني شريتهم من اوشان حاطينهم تشري واحد الدوزيام اوفير فريمون سوبر غران عجبوني للكسره والخبز. دونك فوالا فريمون حوايج خفاف اللي نحتاجهم تو لي جور. فوالا البنات ونخليكم تكملوا لو فلوغ ونرجع لكم من بعد ان شاء الله.
هنا كيما تشوفوا دونك الحمص تاعي البيرسيل لا مونت اي تو دونك نشارك معكم كلكو استوس اللي نديرهم انايا في رمضان وكل عام. دونك الحمص تاعي كان مرنخ دونك ليله كامله شللته مرتين باسكو فيه كوميم الغبره اي تو. دونك فوالا كي يعود مرنخ دوك يسهل لنا الطياب دونك نحتاجو الحريره ولا كش ما ندير عفسه هكذا في رمضان ولا ميم ابخي باسكو جو في الكونجلي لا سيل شوز يعني اللي نجمدها دونك هي الحمص ou les viandes ما صورت لكمش je trouve pas vraiment l'intérêt de filmer ces viandes et tout donc voilà j'ai tout rangé en plus la viande elle est belle comme très sensible aux bactéries donc j'ai vite rangé au congélateur لهنا donc درت chaque sachet درت 150 grammes et tout باش هكذا يجيني الحساب قد قد. هنا درك نعطيكم une astuce pour la conservation de la coriandre, persil, menthe et tout. Donc سبق وشاركتها معكم في أوائل القناة dans un vlog. دونك فوالا انا ندير باش نخليها يعني فريش توت لا سيمين او فريغو با او كونجيل. كي تكون عندي كميه كبيره دوك نحطها في الكونجيل و دابيتود دونك سورتو في رمضان ولا en dehors de رمضان جيم بيان غاردي ما مونت فريش اي ما كورياندر اوسي. نحط البابي سوبالان باسكو il absorbe هذيك لوميديتي اي با دوكو الحشيش تاعي يبقى شايح وما يخسرليش. ودوك تشوفوا لا سمان ان شاء الله اللي نطيب فيها في رمضان نطيب به الشربه ولا ندير به مي فارس بور البوراك ولا حاجه تشوفوا باللي ان سيمين كومبليت تبقى فريمون توت فريش. ودرت ثاني دي غلاسون باسكو جيم بيان فير دي كوكتيل او فروي دي جو دو فروي دونك فيهم لا مونت والماء وفيهم دي مورسو دو سيترون جيم ترو بور فير دي غلاسون. Et pour finir le vlog تاعنا en beauté donc وجدت هاد لي سابلي سبق وشاركتهم معكم donc نحط لكم le lien en barre d'information. Juste en fait la crème citron j'ai modifié un petit peu درت فيها la menthe fraîche donc خليتها طلقت لي هذيك لا سافور تاع la menthe ومن بعد نحيتها فريمون جاوا روعه باسكو en fait وجدتهم باسكو عندي اليوم صديقتي صباح جايه هي ولو بيبي ايوب donc pour un café gourmand donc ان شاء الله لحقني الوقت نصور لكم ce que je vais préparer inchallah. D'ailleurs ma pâte تاع الشري constantinois راهي واجده. donc voilà le temps اللي نكمل montage et tout donc inchallah j'aurai le temps وندير لكم ce que j'ai préparé pour le café gourmand. donc البنات نعول عليكم ما تنساوش un petit like pour la vidéo ça sera gentil de votre part ou bien sûr نستنى تعاليقكم. je vous dis à très bientôt bye bye.